بسم الله الرحمن الرحيم. في الحلقة بتاعتنا النهاردة بإذن الله هنتكلم على زمن ال present perfect tense، زمن المضارع التام. وزمن المضارع التام زي ما اتفقنا هنتناوله من خلال ال 5 items اللي متعودين عليهم. when we use it، امتى نستخدمه، ايه الفورم بتاعه، ايه النيجاتيف بتاعه، how to make a question، ازاي تكون سؤال، والكي words، كلمات الدالة عليه. طيب لما نيجي نتكلم على الفيرست ايتم اللي هي when we use it، امتى بنستخدمه؟ we use the present perfect tense، بنستخدم زمن المضارع التام in 3 cases، في 3 حالات. number 1 to talk about actions that happen in the past but affects the present and has a result in the present. يبقى حاجة حصلت في الباست لكن بتؤثر على الحاضر أو لها تأثير and effect at present في الزمن الحاضر. For example لما أقول he has broken his leg، اتكسرت رجله so he can't go to school، هو مش قادر يروح المدرسة. يبقى رغم ان الاكشن happen in the past، حاجة حصلت في الماضي لكن has an effect، ليها تأثير على البريزنت. he has broken his leg، رجله اتكسرت so what؟ he can't go to school. طيب بالنسبة number 2 for recently completed actions، أحداث لسه حالا منتهية، has just finished، لسه حالا منتهية. لما اقول I have just finished my homework، انا لسه حالا مخلص الهومورك بتاعي، والدليل على كده ايدي تعباني، لسه ايدي وجعاني مطرح ان انا لسه حالا مخلص الهومورك بتاعي. I have just finished playing football، انا لسه حالا مخلص لعب كورة وتلاقيني مرهق. طيب ده بالنسبة لنمبر 2 for recently completed actions، أحداث لسه منتهية حالا. Number 3 we use the present perfect tense for things that happen in the past and still continuous or in progress now، حاجة حصلت في الماضي لكن ما زالت مستمرة لغاية دلوقتي. For example we have lived in Canada since 2000، احنا عايشين في كندا من سنة 2000 وما زلنا ما سيبناش. وهو ده الفرق بينه وبين الباست سيمبل. لو قلت ايه الديفرنس ما بين we have lived in Cairo for example or we lived in Cairo؟ we have lived in Cairo، we have lived in Cairo ده present perfect، عايشين في القاهرة وما زلنا. انما we lived in Cairo خلاص احنا كنا عايشين في القاهرة ودلوقتي ممكن نكون عايشين in another city، في مدينة تانية for example Alexandria or أسوان and whatever. يبقى هو ده الفرق بين present perfect والpast simple. طيب واحنا بنتكلم على present perfect tense لازم نخلي بالنا من حاجة مهمة جدا جدا جدا، ان الفوكس هنا في present perfect على الريزالت، النتيجة، ما يهمناش الديوريشن، المدة قد ايه. يبقى الفوكس هنا على present، في present perfect tense على الريزالت، على الاكشن ذات نفسه مش الديوريشن بتاعته. هو ده الفرق بينه وبين present perfect continuous لما نيجي نتكلم عنه في حلقة بإذن الله منفصلة. طيب ده خلاص احنا اتكلمنا على العنصر الأولاني اللي هو الفيرست ايتم when we use it، عرفنا في 3 cases. طيب هنتكلم بعد كده على السكند ايتم، الفورم بتاعه. ايه الفورم بتاع present perfect tense؟ الفورم بتاعه has or have plus past participle. خلي بالنا ان قلنا قبل كده ان اي فيرب في الانجليش ليه 3 forms. the first form اللي هو في البريزنت، السكند فورم اللي هو في الباست، والنهارده هنستخدم الثيرد فورم اللي هو الباست participle اللي هو بنستخدمه في البريزنت perfect tense. يعني فور اكزامبل لما اقول write يكتب، ده الفيرست فورم. wrote كتب، ده السكند فورم. written بتيجي بعد has or have، يبقى has or have written، ده الثيرد فورم اللي في البريزنت بيرفكت موضوع حلقتنا النهارده. or go went gone، see saw seen، take
talk, taken and so on. ودي في تيبل كده هيبقى فيه بإذن الله التصريفات بتاعة الأفعال في الفيرست فورم and second form and third form، ولازم نحفظهم، دول لازم تحفظهم. طب امتى هنختار has؟ لما الاقي he, she or it or singular. take has. طب امتى have؟ I, you, we, they or البلورال or الاسم الجمع. طيب ده بالنسبة للفورم بتاع البريزنت بيرفكت. نيجي للثيرد ايتم النيجاتيف. النيجاتيف في البريزنت بيرفكت نيجي بعد has or have. after has or have we put بنحط not. hasn't بلس الباست participle ما بيتغيرش، بنسيبه زي ما هو. لما اقول she has cooked food negative or put into negative يبقى she hasn't cooked food. نيجي بعد has or have ونحط not. طيب نيجي بعد كده للفورث ايتم اللي هو خاص how to make a question. زي ما اتفقنا اي question حاجه من اتنين بيبدا WH question يبقى question word model verb subject verb. طيب ايه اللي بيفرق كل تنس عن التاني في الكويشن؟ الموديل فيربس. هنا الموديل فيربس has or have يبقى WH question has or have السبجكت اللي هو الفاعل. بعد كده الفيرب هنا في الانفينيتيف ولا الباست بارتيسيبل؟ اكيد طبعا الباست بارتيسيبل عشان has or have. طيب لو السؤال بدأ بقى بموديل فيرب يبقى موديل فيرب subject فيرب في الايه في الباست بارتيسيبل. يبقى كأننا بنحذف ال WH question هيبقى لنا الموديل فيرب subject الفيرب في الباست بارتيسيبل. طبعا هنا الموديل فيرب has or have. لما ندي اكزامبل على لو بدأ ب WH question وندي اكزامبل على الموديل فيرب. الفيرست كيس WH question what has she written. what has she written يبقى لما نيجي نجاوب نحذف what يبقى she has written her homework. طيب لو بدأ بموديل فيرب has she written her homework or has she cooked يبقى الإجابة yes ونعمل كروس ما بين البروناون والموديل فيرب يبقى yes she has or no she hasn't. يبقى احنا كده اتكلمنا على how to make a question في ال present perfect. نيجي لل last item and fifth item اللي هي خاصة بالكي ووردز. والكي ووردز بتاعت ال present perfect just لسه حالا already بالفعل ever never ever هل من قبل عاملة زي before never دي معناها لا أبدا since وfor وهنتكلم على الديفرنس ما بينهم دلوقتي. ويت معناها حتى الآن or so far حتى الآن. ويت دي نخلي بالنا إن يت دي بالذات يت بتيجي at the end of negative or question يعني بتيجي في نهاية الجملة المنفية أو السؤال. مهم جدا جدا take care إن يت بتيجي at the end of negative or question في نهاية النيجاتيف أو الكويشن. For example I haven't finished my homework yet أنا لسه مخلص الواجب بتاعي لغاية دلوقتي. or have you finished your homework yet هل أنت خلصت واجبك لغاية دلوقتي؟ وحتى الآن ده بالنسبة لاستخدامات take care. طب نيجي بعد كده زي ما قلنا إيه الديفرنس ما بين since وfor. since معناها منذ وfor معناها لمدة. لما نيجي نعمل comparison ما بين الاثنين since followed by بيجي بعديها fixed or certain or definite action. لما نيجي نعمل مقارنة ما بين since وfor take care. since followed by certain or fixed time يجي وراها certain or fixed time وقت محدد. For example I have lived in Cairo since last year 1990. I have played football since 5 o'clock. يبقى كده خلي بالنا ان since بيجي وراها fixed time انما for followed by بيجي وراها period of time duration مدة. I have lived in Cairo for 5 years or I have played football for 4 hours. يبقى احنا كده اتكلمنا على duration. يبقى in brief كده الفرق ما بين since وfor since followed by fixed time I have lived in Cairo since 1990 سنة 1990 or I have played football since 5 o'clock أنا لعبت كورة من الساعة 5. يبقى أنا كده إيه fixed time حددت الوقت. إنما نفس الإكزامبلز I have lived in Cairo before بقى I have lived in Cairo
for 5 years or 10 years. I have played football for 2 hours or 3 hours duration. هو ده الفرق ما بين since و for. وبكده يبقى احنا اتكلمنا وغطينا زمن ال present perfect بالفايف ايتمز اللي احنا متعودين عليهم عشان يسهلوا لنا باذن الله ازاي نتناول اي زمن. وزي ما اتفقنا في نهايه كل حلقه في رابط للاكسرسايز اسفل الفيديو، لازم نعمل براكتس عليه عشان نبقى استفدنا من الحلقه بدرجه كويسه جدا. ولو عجبتك الحلقه ما تنساش تعمل لايك سبسكرايب. والسلام عليكم ورحمه الله.